ديالها لا فيتاس ماكس ديالها 171 بالريبتور. السلام عليكم، معكم بايكر 8 في نوفيل فيديو. واليوم غنشوفوا لو تريل روتي ديال لا مارك فوج لا 500 دي اس. الوغ اليوم عندنا لا 500 دي اس لو غران تريل روتي عند لا مارك فوج، حيت كاينه لا 500 دي اس وكاينه لا 300 دي اس. La 500 هي la concurrente ديال la Benelli TRK 502 et la Honda CBX 500. هاد لي دو موطو هما لي كونكورونت ديريكت لهاد لا موطو هادي. غنشوفو اليوم شنو هما لي بوين بوزيتيف ديال هاد لا موطو. من بينهم هو لو بوا ديال هاد لا موطو اللي ناقص بارابور لا TRK بزاف، افيك تو بلان في كتوصل ل 205 كيلوغرام، او كونترير ديال لا TRK اللي واصله ل 238 كيلوغرام بحال هكاك. دونك هادي خفيفه. كتشوفوا ليكرون هنايا كيتبدل ليه الريترو اكليراج فاش كندوزو تحت لو بون. هادي سور ايكيبي فاس او كونكورونت، هادي شبعانه لي زيكيبمون. فيها لو ميم موتور اللي كنا شفنا في لافوج 500 ار لو رودستر ديال لا مارك فوج. فيها لو بي سيلندر اون لين ديال 46.5 هورس باور اللي كيعطينا واحد الكوبل ديال 42.5 نيوتن متر. ان موتور اللي فيه 2 زارفرا كام اون تيت، يعني 2 اي سي تي، 8 ديال لي سوباب، ايكيبي بواحد لاكس ديكيليبراج اللي كيخلي فيه دي فيبل فيبراسيون. مي هادشي غير من ريجيم اللي قل من 7000 تور، 6000 حتى ل 7000 تور، حيت من فوق 7000 تور كيبداو دي فيبراسيون اللي نورمال كيكونوا في البي سيلندر كيما شفنا في البينيلي TRK، كيما شفنا في شحال من موتور. حيت كل ما نقصوا لي سيلندر كل ما كتزاد لي فيبراسيون. بيان سور لو موتور إلي ريفروادي باغ ليكيد اي فيه 6 ديال لي رابور. لافونتاج اللي جاني كبير ديال هاد لا موطو هي لا بوليفالونس، هي انها تقدر تكون موطو ديال ديلي يوز، يعني تخدم بها كومين موطو كوتيديان، تمشي بها للخدمه ولا المدرسه ولا، حيت ما عريضاش بزاف، ما ثقيلاش بزاف، اي ما كتكونسوميش بزاف وسط المدينه. بيان سور فاش كتفوت 120 راه كتزاد لا كونسوماسيون، مي وسط المدينه كيما جربت ما كتكونسوميش بزاف، حيت حتى العرض ديالها بسبب هاد لي كراش باغ اللي كيجيو مع لا موطو ولاصقين على الكاريناج. هاد لي كراش باغ كيخليوها تدوز ما بين الطوموبيلات فاسيلمون كما كتشوفوا دابا. ما كتفكرش انك تدوز بين الطوموبيلات تبقى تفكر بيناتهم واش دايزه ما دايزاش. فهاديك كراش باغ اللي لاصقين على الكاريناج ودايرين بالموتور من القدام. وحتى هاد لي زيكيبمون اللي فيها زايدين، وهاد لي زانفورماسيون، كثرت لي زانفورماسيون، ليكرون، لي بلوتوث، هاد لي زيكيبمون اللي فيها كيخليوك ما تملش من هاد لا موطو هادي. سيرتو هاد لافيشاج TFT كولور اللي قدامك بحال شي طابليت قدامك. لا فاسيليتي ديال هاد لا موطو الي تري بيان اكيليبري وفيها توني دو روت امبيكابل. هادشي جاي من مجموعه ديال لي زيكيبمون اللي في هاد الموتور، منهم لا سيسبونسيون ديال كايابا اللي كنا شفنا في لا 500 ار، منهم لي بنوماتيك ديال بيريلي اللي كنا شفنا عاوتاني في لا 500 ار، منهم هاد لو غيدون اللي عريض، منهم المهم بزاف ديال الحوايج اللي كيخليو هاد لا موطو عندها اون بون توني دو روت. من احسن الماطر اللي صقت اللي درت لهم تيست رايد في لا توني دو روت، حتى في لي فيراج جربتها مزيانه، كتشد في الطريق مزيان وكتعطيك واحد الكونفيونس في الطريق. باش نعاود نذكر بهاد لانفورماسيون، هاد لي تيست رايد اللي كندير سي سون دي امبرسيون بيرسونيل اللي كندير دابخي ليسي اللي كندير لا موطو. كناخذ موتور كندير لي تيست رايد كيبقى عندي 2 ولا 3 جور، كنضرب به دي سونتين دو كيلومتر. هادي تقريبا ضربت بها 300 كيلومتر هاد لافوج 500 دي اس. لي زوطخ موطو اللي كنت درت لهم تيست رايد حتى هما بحال هكا كنضرب بهم باش كنعطيكم لي زامبرسيون ديالي على هاد لا موطو هادي. ماشي كنهز موتور اون فوا كناخدو من عند لو كونسيسيونير كنمشي نقول داكشي اللي قريت عليه اولا داكشي اللي كاين في لافيش تكنيك.
هادشي لي زامبرسيون ديالي سويفون داك ليكسبيريونس اللي عندي انا من الماطر اللي ديجا صكت. جيساي باش نقول كاع لي زانفورماسيون اللي كتسولوني عليهم في التيست رايد اللي قبل، والا نسيت شي حاجه راه غتقدروا تسولوني باغ ميساج، ولا غتمشيو عند لو كونسيسيونير غتلقاو لو كونتاكت ديالو في الديسكريبسيون، غتسولوهم تما ديريكتومون سوا باغ ميساج في الباج انستغرام ولا فيسبوك ولا حتى باغ تليفون. هنا نجربوا البيست. بوزيسيون مزيانه بويسك لو غيدون طالع الفوق، و لي غوبوز بيي مراجعينش اللور بزاف، ماشي بحال التراسر عندي انا راجعين لي غوبوز بيي بزاف، حيت بوزيسيون عندها سبورتيف شويه. هادي عندها واحد بوزيسيون اللي سترايل واحد شويه. فيها اكليراج فول ليد، كاع لي فو سو سون دي ليد. هاد لو فو دو جور اللي كيكون داير بالفار هذا كيتسمى دي ار ال داي تايم رانين لايت. عجبوني هاد لي بنو اللي دايرين في لي 500 ديال فولج، سوا لا 500 ار ولا هاد لا 500 دي اس لي بيريلي انجل اس تي. عندنا اللور 160 60 17 والقدام عندنا 120 60 17. لا موطو ايكيبي بكابتور ديال بريسيون ديال لي بنو كما كيبان لكم هنايا. هذا سي ان كابتور ديال بريسيون دي بنو كيطلع لكم في الطابلو شحال لا بريسيون ديال الرويضه. مثلا الا تبيسات ولا شي حاجه غا كتبدا تطلع هنايا بالاحمر، ها هي كما كيبان هنايا كتبان لا موطو، كتبان هنا لا بريسيون ديال لي بنو. لا كونسوماسيون ديال هاد لا موطو كما كتشوفوا دابا ها هي طالعه ليا 3.9، تقدر توصل حتى ل 4.3 4.2 الا جريتي بزاف مثلا ولا كنتي كتكسري بزاف كدير شي كوندويت اغريسيف. كونسوماسيون خيره بالنسبه لهاد لو ريزيرفوار اللي فيه 17.2 لتر، دونك كيعطينا واحد لوطونومي ديال 400 كيلومتر. ما بين الحوايج عاوتاني اللي كياسيريو لينا اون بون توني دو روت هي سيت سسبونسيون اللي فيها. عندنا واحد لا سسبونسيون ديال لا مارك كايبا. عندنا عاوتاني من لي زيكيبمون لي زايدين عندنا هاد لا بول لي ريغلابل مانويلمون. غنحلو هاد لا موليت نهبطو لا بول ونعاودو نسدوها. عندنا هنا واحد الحاجه زايده، هادي شنو هي؟ هادي كتسمى سي ان بورت باكي. بورت باكي الدور ديالو هو هذا، تقدر تحط فوق منه دي ساكوش ولا شي شكاره شي لعبه غتحطها هنايا وغادي دير عليها واحد السونغ اللي تجمعها، و ميم طون تقدر يركبوا هنا دو بيرسون. لي زيكيبمون عاوتاني زايدين، قلنا لا بيكي سونترال، عندنا ان سابون موتور اون سيري حتى هو كما ما عرفتش واش كيبان لكم هنا. هاد لو سابون موتور هذا كيخرج مع لا موطو، سابون موتور اللي كيبروتيجي ليشابمون، كيبروتيجي الكارتير لتحت باش الا دزتي من شي حاجه ولا شي حجره ما يتهرس لك والو لتحت. عندنا عاوتاني اون كونيكسيون بلوتوث هنايا مع ليكرون اللي كتشوفوا مع لانسترومونطاسيون كما كتشوفوا، ها هي كونيكتي دابا على بالزرار. هاد لا موطو كدير 72,000 درهم مقارنه مع الكومبيتيتورز ديالها، هي ارخص وحده وجاتني هي اكثر وحده ميكيبيه فيهم كاملين. لي سيغ ايكيبي فيها لي كراش بار اون سيري، فيها سابون موتور، فيها ليكليراج كامل اون ليد، لي كلينيوطون ils sont séquentiels كما كتشوفوا كيبداو يتشارجاو. فيها اكرون تي اف تي، تمبيراتور امبيونت، طونسيون باتري، لو رابور دو فيتاس، التمبيراتور موتور هنا اللي كتبان، عندك الكابتور دو بريسيون ديال لي رو، عندك البلوتوث اللي كيافيشي لك النمره ديال شي واحد اللي معيط لك ولا السميه ديالو ديريكتومون من لي كونتاكت اللي عندك في التليفون. فيها لا بول qui est réglable في deux positions, soit position haute ou la position basse. فيها اليو اس بي هنايا بور يو اس بي، فيها بزاف ديال لي زيكيبمون اللي غنعيا ما نقول، ما غاديش نقدر نقولهم كاملين. فيها لي لوفيي ريغلابل، فيها بزاف ديال الحوايج. وما تنساوش هاد لا موطور هي لا ديرنيير فيرسيون ديال لا فول 500 دي اس، حيت كانت اون فيرسيون 2020 مي هاد لا فيرسيون هي الاورو 5
كما كتقراو هنايا هي اورو 5 فيها دي موديفيكاسيون فيها لا بيكي سونترال فيها هاد لا موطو كتخرج ب 3 كولوري كتخرج بهاد لو روج مات وفيها لو غري وفيها لو نوار الصراحه فوج كيلعبوا على الديزاين مزيان كيلعبوا على لي ديتاي كيلعبوا على لا فينيسيون ديال لي موطو كي اون فينيسيون اوت غام لو فريناج بارابور لي كونكورونت لي امبيكابل ما عندك ما تقول عليه ان فريناج دي زيتريي نيسين بحال اللي كيكونوا في ياماها ودوبل فران ديسك القدام ديال 298 ملم شاكا واللور عندنا 245 ملم في الديامتر ديال لو ديسك وعندنا ا بي اس هادشي كامل اون سيري يعني ما كتزيدش على البري ديال لا موطو انيسيال 72000 درهم. الحاجه الوحيده اللي غتزيد على هاد لا موطو الا بغيتي تزيدها هي لي فاليز لي 3 فاليز ما نقدرش نعطيكم الثمن ديال لي 3 فاليز مي جو بونس غيكونوا بحال لا بينيليتي ار كا في لي زونفيرون ديال 10000 درهم لي 3 فاليز. 3 ايام وعندي هاد الموطور نقدر نقول لكم جاوني 3 بوين اللي جاوني نيجاتيف هاد لا موطو. لو بروميير بوين نيجاتيف جاتني هي لا غاردو سول اللي ناقصه بارابور لي زوطخ موطو. اش كنقول لي زوطخ موطو يعني لا كونكورونت هي لا بينيليتي ار كا وحتى لا هوندا سي بي اكس 500 هادي لا غاردو سول ديالها 168 ملم ناقصه شويه على البينيليتي ار كا. الا بغات تهبط من تروطوار او لا كان شي حجره ولا شي حاجه خاصك ترد البال سينو غتقيس لتحت هذاك لو سابو موتور. لو دوزيام بوين نيجاتيف ديال هاد لا موطو ابري ليوتيزاسيون اللي دوزات عندي 3 جور هي لو ريغلاج ديال لا بول القدام. الا كنتي غتبدا تبدلها ريغولييرمون لو ريغلاج فيها ماشي براتيك. كون كان عندها ان ريغلاج هنايا من الانتيريور بلا ما تهبط من الموتور غتكون بلو فاسيل. هادي عندها اون مولات اللي كتهبط على برا تحلها باش كتطلعها سوا بوزيسيون تورين ولا بوزيسيون سبورتيف. ولو تخوازيام بوين واخا ماشي شي بوين نيجاتيف مي كاين كاع في لي بي سيلندر تقريبا هو لي فيبراسيون ملي كتفوت واحد 6000 7000 تور يعني ملي كتشارجي الموتور بزاف ملي كتعمر ليه كتطلع ليه تور بزاف كيولي شويه لي فيبراسيون في لي روبوز بيي سيرتو لي روبوز بيي ديال لو باساجي اللور كتحس بشويه ديال لي فيبراسيون في رجليك. مي هادشي الا كنتي غادي بسيزيام باش توصل لفوق 6000 تور راه خاصك تفوت 140 وهادو سو سون دي فيبراسيون لي نورمال كاينين في كاع البي سيلندر حيت كل ما تزادوا لي سيلندر بحال 4 سيلندر كيكونوا فيه موان دو فيبراسيون. المونو سيلندر فيه بزاف ديال لي فيبراسيون. دونك فوالا وصلنا لا فان ديال هاد لا فيديو جيسبر تكون عجبتكم جيسبر يكون الشرح وداكشي كله ديتايي لا بريزونطاسيون ديال لا موطو تكون مزيانه. ما تنساوش ديت موا اون كومونتير لا موطو اللي بغيتو تشوفوا في لو بروشان تيست رايد. كنشوف لا موطو لا بلو دوموندي بار فو هي اللي كندير لها تيست رايد ونهضر على دوك لي بوين اللي بغيتو نتوما تعرفوا. واحد الحاجه اخرى هي انني جاي ساي باش ندير تيست رايد لي موطو نوف حيت كاين اللي كيقول لي بغيت تيست رايد ديال الاف زد 6 ولا الاكس جي 6 ولا هاد لي موطو كتلقاهم قدام بزاف يعني غتلقى عندها واحد 10 سنين كتلقاها تبدلات بارابور كما خرجت في الاول. يعني تقدر تكون اكس جي 6 واكس جي 6 خارجين في نفس العام وحده تلقى فيها واحد البوين يعني تلقاها تبدلات فيها شي حاجه الكيدون ولا شي حاجه. يعني هذاك ليسي اللي غندير ما غيكونش على هذيك لا موطو غيكون على هذيك بالضبط ماشي لا موطو الاكس جي 6 كامله حيت كيكونوا فيها دي موديفيكاسيون اللي كيدير هذاك السيد اللي كانت عنده داك الموطور. داكشي علاش داك لو تيست رايد ما غيكونش اوبجيكتيف. دونك بقى لي نقول لكم تهلاو في راسكم بيس اوت.